السلام عليكم، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ دابا غندير واحد الكيك اللي ديال الضيافة ديال الناس العزاز وكيجي زوين ورائع. انا بعدا شخصيا ذقته جاني زوين. بالنسبة للمقادير، عندنا 4 البيضات، عندنا كاس لاروب ديال سنيده رقيقه، عندنا فانيا جوج ديال ال vanille، عندنا قهوة سريعة الذوبان 2 معالق، عندنا كاس لاروب ديال الزيت، عندنا واحد دانون بنكهه ال flan، عندنا واحد نص كاس ديال الكوك حمرناه déjà من قبل، عندنا الطحين حسب الخليط، عندنا 3 الخميره فورية، 3 الخمارات فورية او خميره ديال الحلوى. هذه بالنسبة للخليط. بالنسبة للتزيين، عندنا 3 المعالق ديال ال crème pâtissière، عندنا جوج ديال دانون flan نكهة ال flan، عندنا الكوك نص الكمية اللي درنا تما غنديروها في هذا هو محمر من قبل، عندنا جوج طروفه بيضين ديال الشكلاط ابيض، وعندنا 5 طروفه ديال الشكلاط الاسود، وعندنا نصف لتر ديال الحليب. هذه هي المقادير، وهذا crème pâtissière 3 المعالق كبار. دابا بسم الله على بركة الله غادي نبداو، وكنعاود نكرر بان هاد الكيك كيجي رائع. بسم الله، انا درت شوية الملحه. غادي نبداو في العناصر. بالنسبة للتخلاط، حيت غادي نبدا بالطراب باش ما يكونش الصوت مجهد، غادي تبقاو تطربوا حتى تحصلوا على الخليط ابيض. اللي بغى يضيف السكر على هاد الكمية اللي درت انا يضيفها، وفانيا جوج اكياس ديال ال vanille. بسم الله، دابا غنبداو. دابا من بعد ما تفاعل لينا البيض مع سنيده، غادي نضيفو ال flan بنكهه ال vanille، وغادي نديرو جوج معالق ديال قهوة سريعة الذوبان. بالنسبة للخليط، ما تعاودوش تطربوا اكثر من اللازم، غير يتجانسوا لينا العناصر ونحبسوا. هو هاد الكيك كيبغي يجي في moule داير اللي كيتحل، ما كيبغيش يجي في moule ما كيتحلش. ضروري ديرو في moule اللي كيكون يتحل. يلا دابا غادي نبداو. بالنسبة للزيت كنزيدوه بالتدريج، ما نزيدوش على دفعه واحدة، على دفعات شوية بشوية. دابا غادي نحبسو من الطراب الكهربائي وغادي نستعملو الطراب اليدوي. حيت الا بغينا نطربو في الخليط بزاف غادي ينزل، حنا ما بغيناش الخليط ديالنا ينزل، بغيناه يبقى. دابا مباشرة غادي نزيدو نضيفو الكوك، غادي نبقاو نحركو بحال هكا بشوية. بالنسبة للتحرك ما نحركوش بسرعة، نحركو غير بشوية. دابا مباشرة غادي نزيدو الطحين. بسم الله، انا الطحين راه déjà غربلته من قبل. غنديرو الطحين، غادي نديرو خميره فورية 3، درنا 4 البيضات في 3 الخمارات. دابا خصنا نديرو الخميره، وهذه ضروري خصهم يتجانسوا مزيان مع الخليط باش ما تبقاش لينا.